اذا اليوم بدنا نحل مثال على ال efficiency تبعت ال squirrel cage induction motor. ال efficiency شو بدها تساوي بالحالة هاي؟ ايش يعني efficiency؟ ايش ال output بالحالة هاي؟ شو حاله الموتور؟ شو ال output؟ الموتور ايش بعطيني؟ torque. بعطيني mechanical power، مش هيك؟ torque في اوميجا في speed، تمام. ايش ال input للموتور؟ Electrical power. اذا هذا المحرك انا بقدر فيه افكر فيه على power conversion او energy conversion device. بدخلها electrical energy، هي electrical، بيطلع منها mechanical power او mechanical energy، هي mechanical، مضبوط. ال output mechanical power شو بتساوي؟ ال torque، مضبوط، في omega async، مضبوط. وال input شو بيساوي؟ ال input electrical power، 3 phase، هذا 3 phase motor. I في ايش؟ في جذر الثلاثة، حكيتوا جذر الثلاثة؟ I line V line في ايش؟ Cosine، اللي هي power factor، cosine الزاوية. اذا هاي هون هاي ال input power لهذا ال system، هذا كانه energy conversion device، بحول ال electrical energy ل mechanical energy. وايش بصير عندي؟ في losses، مش هيك؟ ما راح يكون هذا مساوي لهذا، لو كان هذا مساوي لهذا شو بتكون ال efficiency؟ 100%، مستحيل تكون 100%. ففي عندي losses، rotor copper losses، core losses، stator copper losses، core losses، rotor copper losses، friction and windage و stray losses. متذكرين هذول ال losses الموجودة؟ هذول كلهم losses بروحوا من هون، بضل عندي mechanical power موجودة. اذا خلينا نبدا نحل هذا السؤال. بدنا نحسب، حتى نحسب ال efficiency ايش لازم احسب؟ بدي احسب ال input electrical power وال output mechanical power. خلينا نطلع هون. هلا عندي حتى احسب ال input electrical power، هل عندي V line؟ موجودة. عندي I line؟ موجودة. وعندي cosine phi وين حطيناه؟ هي موجود. اذا صارت عندي P input electrical بتساوي جذر الثلاثة، I line شو بتساوي؟ 41، مش هيك؟ V line شو بتساوي؟ 400. Cosine phi شو بيساوي؟ 0.84. اذا بتطلع عندي ال input electrical power قديش يا جهاد؟ ال input electrical power مش موجودة، مش محسوبة. ايوه 23860. اذا هاي تطلع 23860. مش مشكلة، خلص بكفي 23860. طيب ال output mechanical power ايش بدي احسب؟ في عندي بدي اعمل torque وبدي احسب ال A asynchronous. انا عندي ال slip، حتى احسب اذا ال omega asynchronous ايش لازم احسب؟ هي slip موجود عندي، ال synchronous، مش هيك؟ قديش ال N synchronous؟ لما بحط N ايش بقصد يعني؟ ليش ايش الفرق بين N synchronous و omega synchronous؟ هاي ال RPM. اذا هاي كيف بحسبها N synchronous؟ شو بتساوي؟ 60. 60، ماشي، 60 اذا كان pair of poles، 120 اذا كان poles، 120 في ايش؟ هذيك بتقسمها على 4، بتقسمها على 2. تمام. اذا 120 في ايش بدي احط؟ اضربها في F. F قديش؟ 50. 50 على 2، على 4. اذا اخذت 60 بتقسم على 2، اذا اخذت 120 اذا هذه هون عندي 4، اذا عندي 120 50 6000 بعطيني 1500 RPM. طيب N asynchronous شو بتساوي؟ ايش الفرق بين N synchronous و N asynchronous؟ كيف بدي احسبها؟ Slip. ايش بعمل؟ اضرب ال slip بال synchronous؟ لا، واحد. لا، واحد minus ال slip، واحد minus ال slip في N synchronous. ال slip قديش؟ 1، بتصير هذه 1 minus 0.01467، مضبوط؟ مش هاي 1.467 بالمية، بتصير هيك بضربها في 100 تتحرك عندي هدول او بقسمها على 100، وهاي مضروبة في 1500. قديش تعطيني يا جهاد هاي؟ 1478. 1470 78 RPM. بس انا RPM كوحده ما بتنفعني، ايش لازم احولها؟ ليش ما بتنفعني هاي الوحدة؟ لانه بدي احولها ل radians per second. اذا عندي omega async شو بتساوي؟ بتساوي 1470 78 على 60 في 2 pi. لما بقسم على 60 بحول ال RPM لايش؟ ل RPS. لما بضرب في 2 pi بحول ال RPS ل radians per second. ايش RPS يا مزيد؟ revolutions per second. قديش تطلع؟ 154.6. 150 54 مضبوط؟ 69. خلص مش مشكلة، 0.7 يعني احطها. طيب radians per second. طيب هلا عندي هذه صارت جاهزة. هلا بامكاني استعمل هي، عندي ال torque جاهز مش هيك اللي هو 142، فصار عندي الان بقدر اقول انه ال P mechanical output، mechanical output power شو بتساوي؟ بتساوي tau rated في omega async وتساوي 41، مش هيك هاي؟ قديش كانت ال torque؟ على 142 torque. 140 42 مضروب في 154.7، قديش هذا بيطلع معي؟ 20000 21000 21970 78. شو وحدته؟ واط. ها شو بتصير الان ال efficiency؟ تساوي T in، عفوا T in، T in مضروب في ال complex. Okay rated، okay rated ال tau rated، انا بس بستعمل هناك capital. عندي هلا P out mechanical على P in electrical اللي هي 21 978 على قديش طلعت معنا هذه؟ 23 806. قديش تطلع؟ 92.11. هذا الجواب. ماشي؟